السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اللي كيشوفني اول مرة، انا حسنه من مدينة خنيفره. الا عجبوك الجليبات والكنيدرات والقفيطنات وعجبتك انا وعجبك المحتوى، ما ترديش انك تشتركي وتفعلي الجرس باش هكا ديما تبقى توصلوا بالجديد. اليوم البنات فيديو مميز، مميز بزاف بزاف بزاف. كاينين جليبات في هذا الفيديو هذا solde اللي هما ب 210 درهم فقط. 210 درهم، ما كاينه في حتى شي بلاصه، ما كاينه في حتى شي قناه. تخفيض solde مده ديالو ديال 3 ايام فقط البنات. وقبل ما ندوزو الجليبات اللي قلت لكم solde، بغيت نشارك معكم هذا الكيمونو هذا البنات. للاشاره، كنت شاركت معكم في واحد الفيديو ديال جليبات ديال 250 لا، جليبات ديال 300 وكيمونويات ديال 250، وكنت بديت بواحد الكيمونو اللي في الكحل اللي مخدوم بالالوان، وكان كيسحب لكم باللي هذاك solde. لا البنات، هذاك راه داير 800 درهم. هذا البنات حتى هو ماشي solde، هذا بوحديتو. غير بغيت نبدا لكم ومن بعد غنوريكم داكشي اللي solde. هذا كيمونو تقدري تعتبريه بحال manteau، كاين اللي كيبغي قصير، كاين اللي كيبغي طويل. شوفوا كيفاش كيجي في اللبسه، كيحمق. فتحي كبار حتى لهنا البنات، كيجي بلدي غزال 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 غزال. هذه البنات المليفه كاشمير، ما عمرها تحبب لك. ال qualité ديالها جد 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 عاليه، جاية بالصفة ديال الاميرة، الغليظة حتى الارض بالفتيحات كما كتشوفوا. واللي بغاها بالمجدول راه كنديرها ليه، يعني شي حاجة top. وكاين اللي كيبغي قصير بحال manteau، كاين اللي كيبغي هكا طويلة هكا مع تلبسي هكا في المناسبات وهذا. المهم هذا اللي بغاة في اي لون راه كنديرو ليه. وندوز دابا للجليبات. كيف قلت لكم، كاينين جليبات ديال 210 درهم، وكاينه ال collection اللي غندير معكم في هذا الفيديو هذا جديدة ديال 250 درهم. جليبات ديال كاشمير، كنحاول نوضح باش ما يكونش هكا لبس. جليلبات ديال الكاشمير 250، وجليلبات ديال الدان 210 درهم فقط. يلا خليكم معايا. واول جليلبه البنات هادو ديال كاشمير ب 250 درهم كيف ما قلت لكم، وديال الدان كاينين ديال 210 درهم. اختاريت اني نبدا لكم ب le noir كيف ما عارفين. طروزه من هنايا بالطرز ديال painte-croix، وهنايا painte-croix على شكل ديال الطرز الفاسي، جاية بجوج اللوينات لان هاد جوج اللوينات هما les tendances هاد العام. صراحة درتهم لكم انا شي عامين هادي قبل، درت لكم الظهر فلون وهنا فلون، ولكن دابا ولات موضة بكثره. شوفوا لي الجليبه كي دايرة وسخيخنه وفنه. وبالنسبة للطول، اللي بغى شي حاجة في الطول راني كنقصها ليه. جلابه كتحمق، 250 درهم، واعرة واعرة البنات. اللي بغى شي حاجة يدوز عندي غير واتساب في الرقم اللي كنخلي لكم، ومرحبا بكم. وندوزو للوينات الاخرين. بالنسبة للجليبات الثانية في ال bleu roi البنات، وهاد الجليبات كاملين راه عندي في les tailles كاملين من ال M حتى ال double XL، وفي الالوان غنبرعكم غنمتعكم هاد السيمانة ان شاء الله. كيف قلت لكم هذه bleu roi، شوفوا لي الطريزه كيفاش دايرة. طبعا الثوب كاشمير، تقدروا تلبسوه على هاد الطريقة كيف ما تقدروا تلبسوه على هاد الطريقة. الا بغيتو طولي الكميمات مغلفين من هنا، زعما غير اللي ما بغاتش تبرع عليا في هاد البرد. شوفوا لي الطول راهم طوال كيف ما تقدروا تقصروهم، يعني كاين اللي كيبغي يلبسها مع سبادري، كل شنو الطريقة اللي كتسلكوا. جلبات فنين ولوينات كيحمقوا، bleu roi ال rose كيجيو مواتين بواحد الطريقه. شوفوا لي الطرزه كيفاش دايرة البنات، شوف طرزه متقونه وفنيونه، او 250 درهم. وهاد الخيرة كبيده التلبية اللي طلبكم 210 درهم فقط. الا صيفط لي screen وكنتي دايرة فيه like كتستافدي من هاد l'offre البنات. شوفوا لي جليبه كي دايرة كتحمق، وعندي في اللوينات غير هو مابقاوش عندي فيهم les tailles بزاف، يعني واحد ال quantité قليله. وهاد التخفيض غادي يبقى مده ديال 3 ايام. اللون كيحمق ديال هاد البرد هذا. شوفوا الطريزه كيفاش دايرة، الطريزه من هنا 210 دراهم فقط. وكاين هاد الغوزان ديال البنات، الغوزان ديال كيتواتى بزاف بزاف مع ال gris. هذا واحد ال gris زوين البنات، شوفوا كي داير gris، بغى بحال بغى يولي شويبي. شفتوا ليا الطريزه بحال الموديل اللي صورت لكم ديال الزرقاء. الكميمات تقدروا تلبسوهم بهذه الطريقة كيف ما تقدروا تلبسوهم بهذه الطريقه، يعني راه كيتطواو. واللوينات كاملين راهم موجودين، او les tailles، taille اللي بغيتو البنات، والكتيفات طايحين، والثوب كاشمير، والثمن 250، والتوصيل جميع المدن فين ما كنتي توصلك جليلي حتى لعندك. وهذا اللون البنات اللي كنتو طلبتوا ليا بزاف كان سالا، ها هو رجع كيحمق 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 كيحمق. اللون ديال هاد الوقيته هادي غزال. هاد جليبات البنات 210 درهم فقط. بزاف البنات طلبوني، قلتوا لي les soldes درتهم لكم، قلتوا لي بغيتو توصيل فابور ياك. انا غندير معكم واحد القضية، بما ان الثمن ديالهم راه ناقص، راه جليبات زعما الثمن راه ماشي غير ناقص، raisonnable بزاف، ما يمكنليش ندير شي تخفيض اكثر من هذا. ولكن سيروا الامانة، انا كنصيفط في امانه. سيروا الامانة وديروا بحال بغيت تصيفطوا شي حاجه، وغتشوفوا راه كتقام عليكم توصل تقريبا حتى ل 69 درهم، 62، 64، بحال هكا. المهم تقريبا راه 70 درهم بلا الكراطن، بلا l'essence، سير واجي. المهم داكشي علاش يعني ما يمكنليش ندير شي تخفيض اكثر من هذا، ولكن انا كنحسب لكم التوصيل مرة 50، مرة 40، يعني بحال كنفرق معكم داك الثمن ديال التوصيل. ولكن غندير معكم واحد القضيه: الا خديتي اكثر من جوج بياسات، يعني ثلاثة البياسات الفوق، توصيل على حسابي. اي، توصيل على حسابي. شوفوا لي البنات، هذه 210 دراهم فقط، اللون في اللون. هذه راه طريزه البنات، هذا ماشي كتب هكذا، هي مطروزه. شوفوا لي الطريزه كيفاش دايره، كتحمق، جليليبه فنه. وهذا الاسود ديالها، شوفوا لي الكحل البنات كي داير، كاشمير كيحمق، سخيخنه. كيف قلت لكم هذا واحد ال gris زوين، gris بحال بغى يولي شيبي، زويون. تقدروا تلبسوها هكا كيف ما تقدروا تلبسوها بحال هكا، وفيها les tailles كاملين وجلابه فنه كتحمق. كيف قلت لكم اللي خدا اكثر من جوج بياسات، يعني ثلاثة البياسات فما فوق، توصيل على حسابي. واللي خدا هاد الجليبات ديال الكاشمير 250، واللي خدا جليبات ديال الدان 210 دراهم. البنات هادوك ديال الدان راه ما عنديش منهم quantité كثيره، راه غير واحد الكمية وقلت ندير لكم فيها solde. ودابا راه كندخلوا كنخدموا في الكاشمير. ودابا رجعت لكم موديل اللي فيه كميمات هكا فلون وجلابه فلون. شتي هذا البنات راه غزال غزال غزال، كيحمق، وديال هذا البرد زوين. شوفوا الطريزه كيفاش دايرة من هنا، شوفوا من هنا، واعر واعر، tendance بزاف. تقدري تلبسيها هكا قصيصر مع سبادري كيجي زوين وسخيخن. شوفوا تبارك الله، قطعت شعري زعما بغيت ندير هكا carré، تبارك الله تبارك الله طوال. المهم وفي اطار جليلبات ديال 210 دراهم كاين هذا ال marron، هذا واعر حتى هو. شوفوا طريزه، نحاول نهبط لكم طريزه. كاين بزاف الناس كيقول لك صوري لنا الجلابه كلها، راه كنصورها لكم البنات. 210 دراهم فقط. وكاين هذا المخدر البنات اللي كنت درت لكم في الفيديو اللي فات، اللي عجبكم بزاف بزاف. شوفوا كيحمق، ديال البرد زوين بزاف، وصراحة كلهم اللوينات اللي كنختار زوينين. المهم هذا زوين. اي جلابه كتشوفوها هنا عندي ديال الكاشمير 250 درهم فقط، وتوصيل الا خديتي اكثر من جوج بياسات توصيل فابور. تقدري تلبسيها هكا كيف ما تقدري تلبسيها بحال هكا. اي حاجة بغيتوها صيفطوا ليا غير screen واتساب الا كان ممكن، الا جات على خاطركم بلا ما تحتاجوا تصونيو عليا appel، صيفطوا ليا غير audio و screen ومرحبا بكم. كنتمنى انكم تعذروني لان كيكون عندنا الضغط بزاف على الواتساب، زائد انني فاش كتصوني عليا، فاش كتصيفطي ليا واتساب كيبقاو عندي المعلومات كاملين، العبار، الموديل، كلشي، ماشي بحال ملي كتصوني عليا appel عادية. هذا ما كاين. وبما ان كيعجبكم هاد الغوزان ديال بزاف، عاوتاني مع هاد ال mélange بين هاد الشويبي هذا وال rose في هذا الموديل هذا اللي tendance وكيحمق بزاف بزاف بزاف. عرفتوا اللي زوين في هاد الثوب البنات هو انه سخيخن وخفيف، وحتى اللي عامر ما كيدبزهاش، يعني زويون بزاف. شوفوا لي الطريزه كيفاش دايرة هنايا بال painte-croix، شوفوا لي la finition هنايا في الطريزه، كتحمق البنات، كتحمق كتحمق. واللوينات كيردوا على الوجه كلهم زوينين، ما كاينش دوك اللوان اللي مضببين يطلعوا لك الضبابه على وجهك، اللوينات كلهم كيعطيو الاشراقه. المهم راه مازال عندي بزاف د اللوينات، ولكن ما غاديش نقدر نصور لكم كلشي في فيديو واحد باش ما يجيكمش طويل وما تخربقوش وما تملوش. غادي يكون هذا هو اخر موديل في هذا الفيديو هذا. ان شاء الله اللي عجبتها شي حاجة كيف قلت لكم تواصلوا معايا غير واتساب، مرحبا بكم. البنات اللي بغات تستافد من l'offre هي انكم فاش تصيفطوا لي screen تكون فيه واحد ال like. هذا ما كان، يلا تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي، bye bye.